السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مرحبا بكم في قناتكم طريق النجاح. نتمنى تكونوا بخير وعلى خير. الاهل ديالكم حتى ما يكونوا بخير وعلى خير ان شاء الله. نشكركم على التفاعل ديالكم الفيديوهات السابقه. هادشي تيزيدني غير حماس وتشجيع باش نزيدكم فيديوهات اخرى ان شاء الله في المستقبل للهجره الى كندا عن طريق عقود العمل او عن طريق يعني العمال الكاليفي او عن طريق الدراسه. دونك بزاف وصلوني تاع لي كومونتير في اصدقاء ديالي بيان سور من العائله ديال طريق النجاح في اليوتيوب او في انستغرام. ولقيت بان بزاف الناس يقلبوا على الشوافريه يعني لي كاميونور لي شوفور دو كاميون. دونك تراسلوا معايا وقالوا لي واش كاين شي عقود عمل واش كاين هذا، ودرت شويه البحث ولقيت بان كاينين مجموعه من الشركات اللي تيقلبوا على الشوافريه اليترونجي. دونك خليكم معايا في هذا الفيديو غادي نشرح لكم ان شاء الله بالتفصيل كيفيه الدفع وشنو هاد الشركات. مرحبا بكم. دونك الفيديو اليوم كما قلت لكم خصيصا الناس تاع الشوافريه اللي عندهم تجربه كشيفور ديال كاميون يعني كاميون لوغ. درت واحد البحث ديالي، سولت واحد الناس يعني اللي جاو لكندا عن طريق هذا الميدان هذا عن طريق الشوافريه. اصدقاء ديالي كانوا في كندا اتصلت بهم وعطاوني بعض المعلومات ديال الشركات اللي كانوا يعني طريق وسيط كيفاش جاو لكندا. هادشي تقريبا 3 سنوات يعني باش جاو، ولكن تقريبا قالوا لي راه بزاف الناس تيجيو عن طريق هاد الشركات هادو. دونك بحثت عليهم وجبتهم لكم اليوم باش نبارطاجيهم معكم باش نتوما تدفعوا ان شاء الله وتكون ان شاء الله فرصه باش تجيو لكندا. دونك الشركه الاولى اللي غنشرح لكم اللي هي اس جي تي ترونسبور انترناسيونال كما تيبان لكم على الشاشه. هاد شركه كبيره يعني معروفه تدير لونغ ديستانس لوكال، معروفين بانهم تيجيبوا الناس يعني اجانب. لا دخلتوا للسيت ويب تاعهم نخليو لكم في الرابط sgt2000.com. ادخلوا تلقاو بزاف المعلومات على مثلا على الشركه من 1988. هي كاينه في الاندستري ديال الترونسبور، دونك معروفه عالميا، تدير امريكا تدير كندا. دونك ترونسبور مارشانديز، تدير جيستيون دي اكسبيديسيون، سيرفيس دو ستوكاج، لوكاسيون ديكيبمون. يعني شركه كبيره كما تتبان لكم هنا على الشاشه. فيها سيرفيس على كليونتيل 24 سور 24. يعني من السيت ويب يبان لكم بان شركه كبيره، يعني لا فاصون باش السيت ويب مصايب تبان لكم بان شركه كبيره. دو نيميرو تليفون، دونك كاينه في كيبيك. دونك هذا هو السياس السوسيال تاعها. دونك بالنسبه للناس اللي باغيين مهتمين في هذا الدومين هذا، الا بغيتو تدفعوا لهاد الشركه نعطيكم واحد دو زاستيس ان شاء الله اليوم باش تحاولوا ترفعوا من نسبه القبول ديالكم في هاد الشركات ديال لي كاميون او ديال الشوافريه. دونك غنجي لكم هنايا ديروا كارير كما تيبان لكم هنايا. كاين كونديكتور اترونجي وكاين كونديداتير سبونطاني الناس اللي في كندا ديجا، وهادو لي كونديكتور اترونجي الناس اللي في المغرب الجزائر تونس والدول العالم كاملين. دونك تجيو هنايا تلقاو كارير يعني بالنسبه لاباج برينسيبال. دونك غنكليو كونديكتور اترونجي. دونك هنا بتيت انتروداكسيون على هذا. بالنسبه ابخي تكليكيو على شوفور انترناسيونال. دونك لي زيكزيجونس دو لومبلوا اللي طالبين في هاد الشركه هذه. دونك كما تيبان لكم هنا اونغلي انترميديير اول حاجه. دونك انجليزيه وضروري خصك تتكلم بها او الفرنسيه. دونك يعني تكون عندك واحد النسبه غير باش يعني يقدروا يدوزوا لك ان تيست يعني في سكايب ولا في التليفون، على اساس بانك قادر دير جمل يعني صغيره بسيطه بالانجليزيه باش تقدر تحدث معاهم. هذا دونك من الاحسن الناس اللي تيديروا الشوافريه اللي باغيين يجيو لكندا او امريكا يكذب عليك كذاب يقول لك ما خصك لا لغه لا والو، غتجي هنايا وصافي جيب العربيه ديالك وتخدم. راه ما يمكنش. يعني الا مشيتي للمغرب وخصك تخدم راه خصك تدوي الدارجه المغربيه. يعني الا بغيتي تجي لامريكا ولا كندا راه خصك تدوي المينيموم واحد شويه فرنسيه وواحد شويه انجليزيه، تركب جمل بسيطه. وهذه فرصه باش نقدر ننبه الناس اللي غالطين تيقول لك لا تمشي تما ونتعلمها. لا، الشركات ما تستناوش فيك غير انت باش تجي لكندا تخدم. راه عندهم العالم كامل باغي يجي لكندا، الهنود الشناوه وديجا تيتكلموا انجليزيه. لي فرونسي في لوروب يعني ما يعني انت خصك تكون في واحد النيفو عالي باش تضمن الحظوظ باش يعطوك كونطرا ترافاي. ماشي انت تتكلم عربيه غير العربيه وصافي وباغي تجي لكندا صحه، ولا تقول لي مثلا لا تمشي تما وتعلم راسي خفيف. نو ما تامنوش بهذه القضيه ديال راسي خفيف ولا تمشي تما تعلم. هما خصهم انت تكون ديجا عندك واحد النسبه واحد 30% تعرف تتكلم تعرف تدوي بالفرنسيه او الانجليزيه باش تقدر تجي. دونك هذه من ناحيه. دونك اول حاجه
الناس اللي ما عندهمش اللغات كاع نهائيا يمشيو يدخلوا ان سونتر دو لونغ يتعلموا واحد 3 اشهر ولا 6 اشهر بما فهمتي شدات لكم ان شاء الله شي خدمه هنايا باش يمكن لكم دوزوا يعني لونتروفي باللغه الانجليزيه او الفرنسيه يكون القبول ديالكم ان شاء الله. دونك بالنسبه لهاد البوست مينيموم كاتبين لك 12 ans على ليكول بريمير اي سكوندير يعني نيفو بكالوريا او ما يعني ما تركزوش على مثلا تكون عندك بكالوريا ميم ان نيفو بكالوريا راه دايز يعني تكون في الثانويه عامه راك دايز تكون عندك مينيموم 5 سنين ديال ليكسبيريونس تكون في هاد السنوات الاخيره في لي كاميون اي سومي رومورك يعني في لي كاميون لوغ وهذا 2 ans d'expérience en conduite de longue distance est un atout يعني الا عندك مثلا 2 ans d'expérience في هذيك الخمس سنين في هذيك الخمس سنوات تاع الاكسبيريونس تكون فيها واحد العامين مثلا في يعني المسافات طويله يعني تكون ساناتو تكون 5 بلس يعني ماشي ضروريه مي ساناتو امبورطون يعني تكون مزيانه 6 mois d'autonomie financière au Canada دونك هاد بالنسبه للناس اللي غيجيو لكندا تيطلبوا منكم باش تكون عندكم واحد لوطونومي فينانسيير 6 شهور الاولى يعني ما تكونوش معولين على ليد غوفرنمونطال ولا شي حاجه يعني ملي تجيو هنايا خصكم واحد 2000 دولار تكون في جيبكم يعني تقريبا واحد المليون ونص باش تقدروا هذا البيجي بور لو كور دو لا فورماسيون بعدا ديال لا فورماسيون ديالك et ainsi que 500 dollars pour le permis de conduire. Donc, بالنسبة للبيرمي de conduire 500 دولار اللي هو واحد تقريبا 3000 درهم et puis 2000 dollars pour le cours de formation. Donc عاولوا واحد 2500 دولار باش تقراو معاهم باش ديروا لك فورماسيون باش تخدم معاهم. دونك راه مزيانه. S'engage à présenter une demande de réservation après 3 ans après avoir commencé. Donc هذه فوالا il s'engage دونك يطلبوا منكم باش تدفعوا الاقامه الدائمه ديالكم من بعد ما تخدم معاهم واحد 3 سنوات تقريبا نو او بلو تار ان او ابري افوار كومونسي ترافاي كندا دونك من بعد واحد سنه غادي يكون عندكم الحق باش تدفعوا لا ريزيدونس بيرمانونت اللي هي الاقامه الدائمه والهجره يعني في الاول تجي عن طريق عقد عمل اللي هو بيرمي ترافاي او فيزا ديال العمل فيزا دو ترافاي هنا تسمى بيرمي دو ترافاي لان بزاف المصطلحات في المغرب تي ما تفهموهاش يقول لك فيزا عقد عمل فيزا تصريح عمل فيزا دو ترافاي بيرمي ترافاي هنا تستعملوا لو مو بيرمي دو ترافاي او ورك بيرميت دونك بالنسبه للفيزا تبقى فيزا سياحه هذيك كنقولوا مازال بلس فيزا سياحه وهذا دونك من بعد ما تخدم سنه بهذاك البيرمي ترافاي غادي عندك الحق باش تطلب الاقامه ديالك دونك كما قلت لكم طريقه التسجيل غتكون سهله دونك كما تيبان لكم هنايا غتجيو فورميلار دو كونديداتور شوفور انترناسيونال دونك غتبداو بالبرينون لو نون لادريس كوريال ديالكم النيميرو التليفون والبي دو ريزيدونس تاعكم هنا غتقول لي مثلا النيفو ديال الانجلي تاعك واش انترميديير ولا هذا واش عندك 12 ans à l'école primaire et secondaire واش قريتي يعني 12 عام من بعد يعني من بعد يعني تحت الثانويه 12 عام تكون عندك يعني تكون ثانويه يعني نيفو باك راك دايز مثلا 5 ans d'expérience تكون عندك في لي رومورك سومي رومورك تكون ديجا تتسوق يعني في البلد تاعك وعامين تقريبا كما قلت لكم هذيك تاع لونغ ديستانس يعني المسافه الطويله الا كانت عندكم ستاناتو ماشي اوبليغاتوار يعني تقدر دير نو مثلا هنا جوري 6 mois d'autonomie دونك tu déclares بان تجي معك يعني 6 mois d'autonomie ديالك بلس هذوك لي بيرمي دو كوندوير وهذا يعني تكروشي وي و je m'engage à présenter une demande de résidence permanente après un an يعني من بعد عام غطلب الاقامه الدائمه ديالك غدير وي دونك هنايا غتجي دير السي في تاعك اللي هو يعني غديرو فورما كنديان بيان سور لو سي في من الاحسن تخدمو مزيان عاد باش تصيفط به لهاد الشركات لان لما كان السي في تاعك مخدوم ما يعيطوش لك لان تيتوصلوا المئات ديال لي كونديداتور شاك جور دونك من الاحسن تصايبوا السي في تاعكم بطريقه محكوكه بطريقه تكون بروفيسيونيل شوفوا دير سي في فورما كنديان في جوجل يعطيك مثلا واحد ليكزامبل ديال السي في كنديان وملي تصايبوا عندك شك فيه ولا بغيتي شي بتيت فيريفيكاسيون دخل عندي الانستغرام وعطيني السي في تاعك غادي نقول لك واش يناسب المعايير الكنديه ولا لا دونك بزاف الناس تجي عن طريق الانستغرام تيتراسلوا معايا على الخاص بالنسبه للسيفيات دونك تنحاول نعطيهم الراي ديالي في السي في واش مزيان ولا كان شي موديفيكاسيون يبدلوها ولا يخليوه هو هذاك وحاولوا ديروا السي في بالفرنسيه وواحد اخر بالانجليزيه باش ديما يبقاو عندكم لي دو فيرسيون بالنسبه للناس اللي ما عندهمش انستغرام يدخلوا الانستغرام عندي اللي هو هشام.فتاشي مرحبا بكم
وراه تندير لايفات، دونك تنحاول نشرح بزاف للناس على الطرق ديال الهجرة إلى كندا، بزاف تيكونوا بزاف لي نوفيل. سينو خلي لي ان كومونتير زوين تحت لا فيديو باش نجاوبك ان شاء الله الا كانت شي حاجه جينيرال. فوالا دونك تتصيفط لهم تتابليكي، وغادي ان شاء الله يردوا عليك في اقرب وقت. وثاني نصيحه اللي نعطيكم بالنسبه لهاد الشركات هادو، من الاحسن ملي تصيفط السي في تاعك ندوز واحد الوقيته مثلا ديال 15 يوم ولا اون سيمين تقريبا، نقولوا حنا اون سيمين، عيط لهم في هاد التليفون هذا ولا عيط لو ريسورس هيومان. نشوف لو نيميرو التليفون كان في لاباج الاولى. لا ما كاينش. دونك عيط لهم في التليفون وحاول تكونتاكتي الريسورس ايمان، يعني الريسورس ايمان اللي عندهم السي في تاعك، وقول لهم فوالا راني من المغرب وهذا، وراني تراسل صيفط لكم السي في تاعي، وبغيت نعرف واش وصلكم، بغيت نعرف واش عندكم شي يعني شي فوالا شي مثلا شي فرص شغل قريبه جدا وهذا. علاش ملي تتصل بهم تيحطوا السي في تاعك من الناس اللي بريوريتير، يعني الناس اللي يعني تتفيق ليهم هذاك السي في تاعك، لان تيوصلهم بزاف لي كونديداتور ولا لي سي في. دونك سكيفي باش انت تعطي واحد البلاصه مهمه للسي في تاعك، عيط لهم باش يبقى داك لو كونتاكت بيرسونيل، يعني تقول لهم فوالا راني صيفط لكم ديجا السي في وراني بحال انتريسي، راني انتريسي نجي عندكم نخدم معكم. يعني بحال تدير هذيك ديكلاراسيون دانتيغي اورال، ما تبقاش غير بينك وبينهم غير السي في ورقه وتتسنى يعيطوا لك. ديما اي خدمه صيفطوا عيط، ديما صيفطوا عيط، هذه النصيحه نعطيكم، ديما عيطوا ديروا ان سويفي. دوز شهر ما عيطوش عاود عيط لهم قول لهم راه ما جاوبتونيش، ياك ما كاين باس، واش كاين دي نوفيل، ديما عيط دير له سويفي. دونك هذه من ناحيه الشركه الاولى، دونك هذه راه جاو فيها بزاف المغاربه. تنعرف اصدقاء اللي اتصلت بهم مؤخرا وعطاوني هذا الاسم هذا، يعني بزاف الناس ما تيبغوش يعطيو سميت الشركات باش ما يعمروهمش زعما البرانيين، مي انا شاركتها معكم على اساس باش نبارطاج معكم انفورماسيون الناس اللي حابين يجيو الهجره يعني في سبيل الله. بالنسبه للناس كاينين شركات اخرى مثلا كاينه روسينول ترونسبور، حتى هي راه تتقبل الناس. روسينول ترونسبورت الناس اللي باغيين يجيو، دونك شركه كبيره من 1972، يعني تدير المارشانديز وسيت بين كندا وامريكا. دونك الناس اللي حابين يجيو هما لي كلاسيفيكاسيون لي كاليفيكاسيون دوموندي افوار ان بيرمي دو كلاس 1، دوسي دو كوندويت يكون مزيان، و 2 ans ديكسبيريونس، و فورماسيون ايكول دو كوندويت، يعني الناس اللي يلاه بادين وصافي. دونك هادشي اللي طالبين هما، راه تيعطاوك اسيرونس، عندك ان سالير كومبيتيتيف، كاميون ريسون، بوست ا طون بلان. دونك بلا بغيتي تدفع لهاد الناس هادو غتدفع ليهم عن طريق لا ميم شوز، يعني عندك الفورميلار هنايا، لو نون لادريس كوريال لو ميساج اللي تخلي لهم بليس لو سي في تاعك، ولا عندك دي دوطخ انفورماسيون بغيتي تحطهم هنايا. دونك من بعد كيما قلت لكم يعني كاين لادريس كوريال باش تكونتاكتيهم وتاخذوا دي نوفيل اللي هو هذا، ولا نيميرو التليفون تواصلوا معاهم باش يعطيوكم دي زانفورماسيون على قبل لا كونديداتور تاعكم. دونك هذه الشركه الثانيه. ومن بعد كاين السيت ديال جوب بانك. جوب بانك اللي هو معروف ديال الحكومه الكنديه. دونك تجي تكتب مثلا شوفور هنايا، تدير مثلا ريشيرشي، تعطيك مثلا 3123 ريزولتا. هنا ماشي كاملين تقريبا باغيين الناس الاجانب، مي تتحاول تواصل مع البعض منهم وتطلب ظهرك. الا كانوا باغيين ناس اجانب راه تيقولوا لك اوكي، اذا كانوا ما باغينش ناس اجانب ماشي مشكل، ولكن او موان عندك واحد لاباز دو دوني ديال الشركات اللي تتقلب على ناس، تقدر طيح في وحده فيهم باغا الناس اجانب، تقدر طيح في جوج، تقدر طيح في ثلاثه، يعني حاول تكونتاكتي الماكسيموم، تدخل ليهم واحد بواحد وتواصل معاهم، وتا هما لا ميم شوز، يعني صيفط الكونديداتور سي في تاعك وحاول تواصل معاهم عبر الهاتف. وفوالا دونك تما لا ميم شوز كما شرحت لكم في لي دو سيت ويب الاخرين، دونك جوب بانك، وحاول تواصل مع الناس هادو كاملين. دونك هذه هي المعلومات تاع اليوم بالنسبه للشوفريه. بغيت نلبي طلبه للناس اللي تواصلوا معايا باغيين بزاف المعلومات على الشوفريه، تيقولوا لي ما جبنا المواقع على قبل باش نخدموا شوافريه وهذا. دونك فوالا دونك تنتمنى نكون ساعدتكم بهاد لي سيت ويب. نتمنى تبارطاجيو الفيديو مع الناس كاملين مهتمين بالشوافريه باش اللي تعمل الفائده، الناس اللي باغيين يدفعوا. هاد الطرق راه سهله باش تجيو لكندا، باش تجيو تهاجروا كندا نتوما ووليداتكم. ونصيحه اخرى بالنسبه للبيرمي ترافاي، راه تيخول لكم تجيب العائله ديالك والاطفال ديالك، مثلا الزوجه تاعك راه تسكن في كندا افيك ان بيرمي ترافاي بما دفعتو الهجره،
والاولاد ديالك راه تيقراو فابور بالنسبه للبيرمي ترافاي، راه تيقراو فابور يعني تيدخلوا للدراسه فابور جوسكا 21 سنه. من بعد راه تاخذ اقامه وتتولي صافي كندي. الا خديتي الاقامه الدائمه تتولي كندي، ما عندك ما دير ببيرمي ترافاي من بعد. دونك بارطاجيو هاد مع الناس اللي مهتمين بالشوافريه، الناس اللي مهتمين بهذا الدومين، وخليو لي تعليق زوين باش نزيدكم ديما ان شاء الله المزيد، ويكون ديما الجديد في القناه. تهلاو في ريوسكم، والى فيديو اخر ان شاء الله. مع السلامه.